لجأت للفيدرال كورت من بعد ما عرفت انه ولا ممكن انك تاخذ حقك بلبنان للاسف. توفى الوالد، هي بين اخواتي والوالده. جربت 6 اشهر دخل كثير عالم يجربوا يجيبوا لي حقي يلي هو حقي مثل كل العالم. لجأت لكثير ناس مهمين منهم اللواء بس ابراهيم. شانتال عون هي بتقرب اولاد عماتي من وراء والدتها نادية الشامي. بتقرب بيت ليون يلي هن اولاد عمتي. رحت لعندها على البترون، وطلبت منها انه في محكمة فيدرالية ضد هالاشخاص. قالت لي بوجود بعهد الوالد بفضل انك توقفيها، وانا مستعده حتى لك محامي جوزي ماجد بويز، هو بيساعدك ترجعي تاخدي حقك ويردوا لك كل مصرياتك. جيت على لبنان لأنه كان عم بيتصل فيي ماجد بويز، محامي اللي حطت لي إياه هي شانتال عون. لأنه رحت زرتهم أنا بالباترون وقتها وعرفوا في الفيدرال كورت. عينت لي ماجد بويز على أساس هو بيساعدني وبيرجع بيرجع لي كل حقوقي وكل شيء. كان عم بيتصل فيي على أمريكا وبيقول لي بطلب من جبران باسيل، بدنا نعمل تسوية معك ومع العائلة ومع الأهل يردوا لك كل مصريتك وحقوقك. رجعي على لبنان وبترجعي بتاخدي كل حقك. قررنا من بعد عدة اتصالات من ماجد بويز، أنا وجوزي وبنتي، كان ابني بعده بأمريكا. أخذت بنتي معي ونزلنا على لبنان. أول ما وصلت على المطار، بالمطار هونيك بيجوا من الأمن العام بيخطفونا. يعني بصراحة بدي ما بعرف كيف بدي أقول لك إياها، مثل خطف يعني بالقوة. أخذوني حطوني بسيارة واخذونا على المركز تبع المحبيس تبع امن العام لحد المطار. بياخذوني بالدغري بفوتوني لهونيك. بيطلعوني بحطوني بأوضة، مثل أوضة صغيرة تبع الحبس. يعني ما في حمام حاجة، ما في ضوء، ما في شباك، ما فيك تتنفس. ماني عارفة حتى كرمال فيدرال كورت، ماني عارفة شيء. بيسكروا علي الباب. تاني نهار بيجوا بياخدوني، 4 بالأمن العام، 4 مسلحين بحطوني بجيب. بحطوني بالنص، واحد من على جنب واحد على شمال، واحد عم بسوق واحد هيدا. بياخدوني على شعبة المعلومات، حطوني بغرفة التحقيق. بيقولوا لي مشي على اوضه التحقيق. 7 ساعات تحقيق عن الفيدرال كورت، مين القاضي، مين المحامي، شو اسم المحامي، مين تعرفتي بامريكا، مين شفتي. آه، سؤالات وسؤالات وسؤالات عن الفيدرال كورت. وبيسألني كم سؤال عن كمان محكمة لبنان. بدك تتنازلي عن المحكمة الفيدرالية تتفلي. قلت له لا، ما رح اتنازل عن المحكمة الفيدرالية، ماني قبلانة اتنازل، هيدا حقي وما رح اتنازل. بياخدني بينزلني تحت الأرض، بحطني بمطرح آه، كله عتم. بتفوت بشعبة المعلومات تحت مطرح ما حاطين القاعدة، مطرح ما حاطين هانيبال القذافي تحت موجود كانوا حاطينه. بينزلوني بحطوني تحت مع أكتر ناس سوري مجرمين. ومخصني أنا أم لولدين عم بيدرسوا بالطب. وكل قصتي هي قصة ورثة، عم بطلب ورثة البابا مثل كل واحد يعني بيتوفى أهله بيطلب بحقه. تاني نهار بيجيبوا واحد بيصيروا يعذبوه قدامي.
آه، بصيروا يبرموه ويمسكوا له باجريه ويشدوه. هون انا شوي بوقع بالارض، يعني بصير كل وجهي منمل وبخاف، بيجيبوا لي مي وسكر. وبعدين بيرجعوا بيطلعوني لفوق على التحقيق. لما بعد ساعتين ثلاثة بلاقي جوزي اجا بيقول لي انه هلا بخبرك شو صار. كان جوزي بهالوقت وقتها انا كنت بالتحقيق. وقتها تاني نهار طلعوني. جوزي نزل على المحكمة بيلتقى بماجد بويز. بيقول له ماجد بويز، بيقول له جوزي لماجد بويز انه انا بتنازل، طلعوا لايرا انا بتنازل عن المحكمة الفيدرالية. بيقول له ماجد بويز جبران باسيل منه قبلين انه تطلع لايرا قبل ما تتنازل عن المحكمة الفيدرالية. بدقوا له من شعبة المعلومات لجوزي وبيقولوا له تعال عنا. بيروح جوزي على شعبة المعلومات، بيحققوا معه كرمال الفدرال كورت وبيوقفوه هونيك، بيقولوا له ما بقى فيك تظهر. بيجي ماجد بويز بالوكاله، بموجب الوكاله اللي عملت له اياها، بيروح هو دانيا معكارون محامي تبع العائله، بيتنازلوا بالقوه عن كل دعويه كمان تبع لبنان. كله صار بالقوه. انا طولت بالي كثير حتى اخذ حقي من لبنان. يعني للاسف القضاء ما في قضاء. ما في قضاء ياخذ قرار بلا ما السياسي يضغط عليه. لبنان هو بلد الأم وبحبه كثير، وكنت حابة إنه آخذ حقي من تحت. بس القضاء منه نزيه، ما بتقدر تاخذ حقك إذا ما كان إذا كله مسيس، وإذا ما بدهم يخلوك تاخذ حقك ممنوع تاخذ حقك. القانون الأمريكاني ما عاد خصه بدعوة بلبنان، خصه صار بقصة الخطف والتعذيب اللي صار معنا. أنا عم طالب باللي عملوه في رجعوا لي حقي من أعلى مرجعية هي المحكمة الفيدرالية. أنزه قضاة هون، القضاة الفيدرالية، وهون في حقوق إنسان. إيه أكيد. أنا بآمن بالمحكمة الفيدرالية، وبآمن بقوانين أمريكا، وبآمن إنه هون في حق وفي قانون، وما في حدا فوق القانون.